ردود افعال صاخبه من الجماهير السودانية عقب الفوز على منتخب غينيا. ومعنا زميل الحبيب الاستاذ المصور السابق في قناة الحوش الفضائية محمد عبد الوهاب، نحن التقيناه الليلة في ملعب المباراة. محمد، اهلا وسهلا بك، ورايك شنو في مباراة اليوم؟ تهدي الفوز لمنو؟ اهلا بكم. والله بهدي الفوز للشعب السوداني العظيم، وبشكر الحكومة المغربية حكومة وشعبا، وبشكر الملك محمد السادس على هذا الانجاز العظيم الذي ابهرنا والحسن الضيافه، ومشكركم شديد. شكرا لكم، جزاكم الله خير. شكرا محمد، شكرا. انا هناخذ معانا منو؟ تاجر ادم. يا اخي والله يا جماعة نحن والله محتاجين للفرحه دي. الفرحة دي فرحه دامت سنين، دامت اسابيع، دامت يعني ما عارفين ذاته اليوم واحد يوصف الفرحة دي من وين. كل الشعب السوداني يستاهل الفوز، وهذا الوقت this is time, this I want to say this time for Sudanese team, you know what I'm saying? This is for Sudanese team. We just want to needed this فوز, you know what I'm saying? Like Sudanese, all different countries, like Moroccan, from Morocco, like from European people, like some people Sudanese come from Sudan, come from Sudan. We just very excited for this, you know what I'm saying? ان شاء الله. Yeah. شكرا شكرا تاجر. احنا لسه ديما السودان وديما مغرب، ما قادرين ناخذ اي استطلاع. ديما راشد، ديما راشد. ما ده دي مشاهده بين مشجعين الرجاء والوداد. احنا ما قادرين ناخذ استطلاع اكثر من كده، عشان كده حنقفل معك. منامي، مباراة جميلة بين معلش معلش. إيه. مباراة جميلة. أنا بلاتي بلاتي. مباراة جميلة بين السودان وغينيا الاستوائية لمقابل السودان 1-0. مباراة جميلة، استحواذ جميل، كانت كرة جميلة اليوم بين غينيا والسودان. السودان جميلة، إن شاء الله finale fois Maroc. Oui.